أزول أزول يا سيمان وانا مرحبا يسوان إثيكلت نظن غار la chaîne كولا cuisine الساقيا كولا أكون توا تحوسم إثيكلت نظن الساقيا كنا ويغ سي ثدرت نظن أكنا ويغ ألا ما تكموتو كاروت نروح à pied و découvrir مشباحة تمورت القبايل وكنا ويغ غادي نكسى الزمور أكل إحلاط كمية la vidéo ان شاء الله يا ربي تكسم الخير غريبنا لنا غادا وندينيغ ان شاء الله la vidéo كذا ونتكسر الخير وندير شي طاح الحماسة في ثمورت وندينيغ تبعث la vidéo تاع يحتو j'aime كذا commentaire يدي سايين la vidéo ان شاء الله. احلى سلام احلى تحية واحلى ترحيب لاحلى احباء كولا، نقول لكم مرحبا بكم في قناتي. شرفتوني، فرحتوني بالبزاف، نقول لكم نحبكم ونموت عليكم. اليوم جيتكم بواحد روتين رائع رائع. اليوم جيتكم تحوسوا معايا من قرية الى اخرى ماشيا على الاقدام. donc قررت ما نركبش السيارة اليوم، نروح ماشيا على الاقدام حتى القرية الاخرى اللي هي قرية اللي ساكنة فيها عجوزتي، قرية تكموتو كاروش. صافي نديكم تحوسوا وتكتشفوا جمال منطقة القبائل بمناظرها الجذابة والرائعه. ونقول لكم كملوا la vidéo حتى الاخير تكتشفوا واش دارت كامل في دار عجوزتي، وتاني تمشينا حتى القرية تحت ونحينا البلوط. donc نقول لكم كملوا la vidéo، ما تنسونيش بارك بتشجيعاتكم وب j'aime كم وتعليقاتكم الجميلة. اما كثوايا مساكين وياش طوموبيل donc نديسيدي نروح à pied هذه هي ديك le sport ديك هذا الحوت العظمنا شوية. صافي نطفى بريد à pied سي ثدار صافي طفى بريد à pied انا مي تغمدو كاروش اكنا ويغي وكني غاتويم اشحال في حك ولا ساقيه الحيغ ساقيه الماراطوني خدمة ساقي الحيغ غطاس. mais ذي الحاجة لها الكورنا temps en temps لها نلحو او ندير كمية la vidéo وتويم شوية خدمة مبضع حرامي تخم انت مغاربي. وين شكون هاوليك دارهم هذه مرزوقيه. ثانو كان نسيد نديماري ثدرت نهتويم ذاكا سياكيا سي ثامورت نيك خامني دنديماري ثويلا مش حال نلحا ني حدا طاس ذاكي ثورا انا وضيون مكان وان دي في 6 وكني غنفا directement صخا من تمغارثيو. donc ريسكيرت كان parce que شحال ودادا غارا نقوم كان صافي انا ريسكيت ونصدم كان كاك حالا ميدنوفا اخا. هنا يا حبيباتي شدينا طريق حتى وصلنا لواحد الطريق لازم نقطعوه وندخلو في واحد كيفاش يقولوا كيما الغابة voilà دخلنا فيها باش نقطعو لدار عجوزتي، خاطرش اختصرنا الطريق باش نوصلو بالخف، خاطر لو كان شدينا الطريق اللي يمشو فيه السيارات ما نوصلوش خاطرش بعيد بزاف. donc اختصرنا الطريق هكذا ريسكينا حتى وصلنا لدار عجوزتي، شفناه من بعيد ومن بعد فرحنا خاطرش عندي مده ما جزت من هذا الطريق. صافي اليوم جزت فيه مع ولادي ووصلنا normal. ومن بعد كي وصلنا نقول لكم خليها لكم مفاجاة وتشوفوا واش دارنا تما. تفضل داك الساعة السياقة ثوخة من جدة مالي أخذت سعر ذا قنفة خطأ خرار ذا ولد وفهمت فراد يعني السقاط مسكينة أيوة لا ايوا فغتو normal. هي حلات ما يصبض يماس. ايه نكون يحونا من اللي اثل كومين طورتي إيا راك تفافوس تفاس صغار تمنا راه غانوك ويقادني دونك دون فاسيلمون. فما فضاك تفغافوس ما فضا تحرش داك هاك جات الحوض وحدك تحرشها هيك جنبي سبوذر رمي هي أبلا وحداك أروح هاك دينار. سميتنا ويقا سميتنا يانيس يحلاض خفكة هنا لابوشين نجمع ذاكي لسيك غورك هربا ايما مقيس كوكولو يا مثل حور فوالا غورك دينا ما سلوى ما تحرشو برافو تفس. هذه نحت الزايض يا نيس ما كان ذاك السر مقيد ماما مقيد وحكاك ناس يا قرب خاطر سينا مشى تدور دوك تخمال تودي مونتا. رحلة مع كولا اشي تشو ايه ذلي فلان غاينا كيون بعد تفرفير تقعدو غايانيس اروح توايض اروح قدم يا انت عاودتك سفرفريس اكسد كان سفرفريس. اما كتوايا مدني حق سخمت مغارتي و طفا نتكس الزمور وكني غادي نخدم ذي مراقد صافي بوض دغا بروفيتي لوكازيون قبيض يغاي ذا كان خاطر كذا الزكزاوي كيها دغا نكومونسي نتكسك en famille ايوا كني غادي نجمع la quantité اخدمه ذعني نختار زمور مقرن خاطر سكوسكي الغلا شويه كان صافي نتحوي سيت زمور ثارثايا ميدنوفا الزمور إياقني. حبيباتي هنايا كي وصلنا لدار عجوزتي قررنا باش نحيو شويه زيتون باش نرقدوه نديروه مرقد نديروه يطيب ومن بعد نحيناه لازم يكون هكذا خضر خضر خاطر لو كنت تخليوه يطيب ما يذوب لكم كامل. صافي حنا نحبو شويه زيتون خضر بدينا نحو من الزيتون اللي عنده كما يقولوا الكبير هذاك نحينا une quantité اللي نسحقوها وبعد فطرنا وبدلنا طريق رحنا حتى للقرية لتحت. دوك نديكم تحوسوا معايا وتكتشفوا جمال منطقة القبائل، ماشي غير منطقة القبائل اللي جميلة، الجزائرون الحبيبة كامل جميلة. كل منطقة تلقيها عندها ميزة ولا عندها حاجة تميزها، ومنطقة كل منطقة بعاداتها وتقاليدها. هذه هي الجزائر. voilà هنايا كما كتشوفوا شدينا طريق رحنا لقرية تاكموت وكاروش. انا كتوايم ناوذ كميتي ابي سكخام حالا من تدير سكين وثي سكري ذا الاسبوع اني لحقد حاثنتو لحقد هذا الدرت سينا إلو بريده نديفيي ونفاغ لخيالنا مقيتاش شحال تشبح في الدار هكا. الله يبارك تدرتي شبحنا تصاطا سيفارا وذا خي تدرت تحكو غالا فلاس شبحة. انا ناس يخمني كي قديما اكد مهديني إخامنا كي يقول لنا كذي فرا الله يبارك هذي خامنا الله الله دونك ونديني خياط ديال وجديد كذا قديم تفغد في الدار ما شاء الله. بيان سور ستويا لي ديزان مهنا يسكمير الشفاحة إذا الدار ثاقيا تمني غيو كيزن قناقي كذ بنتورين وذو غاين هذو غاين وكشفحن وذو غاين شكيت خاطر دي زنقان وكي غادي تجان جدودنا وما دنا راه الروح وما دنا القيمة تدار تيشبحنا طاسة طاسة تمني غاد فراري غير تدرين القباية ان شاء الله. هذا كيا قيا غنطفى بريد راه وفم غارتي انطراسية بريد على الخيا وكانت نكمي سيح الله كيتشضم كان يقابل الشيضة. زي كم كان كيتشر دي حلاط. أربع حدد. إيوا شو هي علاش كنا ونا ايوا روح كي هي تفز روح عفوت. هنايا شدينا طريق باش نحاو شوية بلوط. donc نقول لكم ان شاء الله استمتعتوا مع كولا، ان شاء الله التحويسه كانت شابه ونحت شوية على خاطركم، ونقول لكم خليتكم في امان الله الى فيديو اخر ان شاء الله. ان شاء الله la vidéo نكسن الخيق ودي كان شوية نرى حاجة كندير امان.